السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مشاهدينا مرة أخرى في هذا الفيديو والذي يمثل الدور النصف النهائي لمسابقة مذيع الجزائر. طبعا اليوم راح نعرض لكم أسماء المتسابقين اللي تأهلوا معنا إلى هذا الدور، ونعرض لكم أيضا الأداء تاعهم، وانتم ما عليكم غير أنه تصوتوا للمتسابق اللي تشوفوه فعلا يستحق لقب مذيع الجزائر. طبعا التصويت يكون عن طريق كتابة اسم المتسابق لنال إعجابكم في خانة التعليقات، يعني هنا في اليوتيوب. إذا تكرر التصويت من نفس الشخص أكثر من مرة يعني يحسب مرة واحدة، يعني ما تكرروش أكثر من مرة، صوتوا على المتسابق تاعكم مرة واحدة. طبعا بعد ما تعرفنا على المجموعة الأولى في الفيديو السابق راح نتعرفوا على المجموعة الثانية في هذا الفيديو. راح نبدأ بذكر أسماء المتأهلين معنا إلى هذا الدور، ونعرض أيضا الأداء تاعهم. طبعا الترتيب غير مهم، يعني ماشي اللي نقول اسمه هو الأول يعني هو اللي كان الأول والثاني هو الثاني، لا، راح نعلن عن الأسماء تاعهم بطريقة عشوائية. عندنا المتسابقة يعني رقم 1 أمينة بنوة من ولاية المدية. Bienvenue à tous. Le président de la République Abdelmajid Tebboune adressera un discours à la nation ce soir à 20 h, un discours qui sera retransmis sur la télévision publique. Le procureur de la République prie le tribunal de l'Albanathan, cour de Tizi Ouzou, a ordonné aujourd'hui l'ouverture d'une enquête sur les circonstances de décès d'un citoyen lynché et brûlé vif dans la région de l'Albanathan suite aux soupçons sur son implication dans les feux de forêt qui ont ravagé la région. Suite aux vidéos relayées mercredi 11 août 2021 sur les réseaux sociaux montrant l'assassinat d'un citoyen mortellement brûlé et lynché, le procureur prie le tribunal de l'Albanathan informe l'opinion publique conformément à l'article 11 du Code de la procédure pénale ce qui suit. Un groupe de citoyens a arrêté 3 personnes qui se trouvaient à bord d'une voiture suite à leur soupçon d'être impliqués dans les feux de forêt qui se sont déclarés dans la région de l'Albanathan après les avoir agressés. Merci pour votre attention et bonne soirée. مشاهدينا، إذا عجبكم أداء أمينة بنوة ما عليكم غير أنه تصوتوا لها بكتابة اسمها في خانة التعليقات، هكذا باش تدعموها وتضمنوا لها مقعد في المرحلة الأخيرة من هذه المسابقة. ننتقل الآن إلى المتسابق رقم 2 أو المتسابق رقم 2 حميداني تاج الدين من ولاية ورقلة. السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام، حياكم الله أينما كنتم، ومرحبا بكم في هذا العدد الجديد من برنامج شباب كوم. موضوع حلقة اليوم الشباب الجزائري وتحديات القيم في ظل التغيرات المجتمعية الراهنة، ونظرا للأهمية البالغة لمنظومة القيم التي تعتبر الضابط والمعيار الأساسي للسلوك الفردي والاجتماعي، وفي ظل ما تتعرض له من تحديات في جميع المجتمعات تبعا لما يطرأ على المجتمعات من تغيرات يرافقها ظهور حاجات ومتطلبات جديدة ومتنامية باستمرار لتوقعات الشباب. وهذا ما دفعنا إلى أن نتساءل عن ما هي انعكاسات التحديات التي تواجه القيم على الشباب الجزائري في ظل التغيرات المجتمعية الراهنة، وما هي آليات تحقيق التوافق والتفاعل الإيجابي بين التحديات وتمسك الشباب بقيم المجتمع الجزائري والمحافظة عليها. أعزائنا المشاهدين، لمعرفة الإجابة عن كل هذه التساؤلات تابعونا بعد الفاصل. طبعا مشاهدينا، إذا عجبكم أداء حميداني تاج الدين ما عليكم غير أنه تصوتوا له في خانة التعليقات، هكذا باش تضمنوا له مقعد في المرحلة النهائية. طبعا للتذكير فقط، هذه المسابقة برعاية مؤسسة صدى الإعلام للتدريب والإنتاج الإعلامي. نمر مباشرة إلى المتسابقة رقم 3 وهي عبير عالم من ولاية تيبازا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عبير من ولاية تيبازا.
لنشرتنا للأخبار لنهار اليوم، بدأت فعاليات دورة الألعاب الأولمبية بموافقة اللجنة الأولمبية الدولية على مقترح إضافة 5 رياضات جديدة على جدول دورة الألعاب الأولمبية لطوكيو 2021، واعتبرت الأكثر شمولية في تاريخ الأولمبياد الحديث. وهذه الرياضات الجديدة تتمثل في رياضة الكاراتيدو وركوب الأمواج وتسلق الجبال والتزلج على الألواح. وأخيرا تم مزج بين رياضتي البيسبول والسوفتبول ليتضمن بذلك جدول أولمبياد طوكيو 33 رياضة. كالعادة مشاهدينا، إذا عجبكم أداء عبير ما عليكم غير أنه تصوتوا لها في خانة التعليقات باش تدعموها وتتأهل إلى الدور النهائي. روحوا إلى المتسابقة الموالية رقم 4، وهي بودربالة زهرة من ولاية البليدة. زهرة بودربالة طالبة سنة ثالثة إعلام جامعة البليدة. فقرة كل يوم شخصية. أهلا بكم. شخصية اليوم هي شخصية فريدة ومتميزة، برزت مؤخرا على مواقع التواصل بشكل لافت للانتباه، خاصة على موقعي فيسبوك وإنستغرام. إذن وبدون إطالة، شخصية اليوم هي سيمون سينغ. بداية، من هو سيمون سينغ؟ هو كاتب ومتحدث تحفيزي وباحث إثنوغرافي بريطاني، له العديد من المحاضرات الملهمة، منها المعنى الحقيقي للقيادة وكن خير من يتكلم. هل تعلم أن سيمون سينغ هو شخص خجول وانطوائي ولا يحب التحدث مع الحشود، ولكنه رغم ذلك حظيت المقاطع الخاصة به نسبة مشاهدة عالية بلغت 22 مليون مشاهدة. قد يكون ذلك غريبا بالنسبة لشخص خجول وانطوائي، أليس كذلك؟ ولكن النجاح الباهر الذي حققه سينغ لم يكن مجرد ضربة من حظ. إذن إليكم مشاهدينا الأسرار السبعة التي يخبرنا بها سينغ، ننقلها لكم في نقاط بعد الفاصل. تابعونا. طبعا مشاهدينا، إذا عجبكم أداء بودربالة زهرة ما عليكم غير أنه تصوتوا لها في خانة التعليقات هكذا باش تتأهل إلى الدور النهائي من هذه المسابقة. المتسابقة رقم 5 هي هبة العشاب من ولاية الجزائر العاصمة. أهلا وسهلا بكم في هذا الموجز الإخباري. الرئيس تبون: الجزائر قادرة على الدفاع عن أمنها مهما كانت الظروف. اندلاع حرائق في مختلف ولايات الوطن حيث أدت إلى خسائر كثيرة. توقيع اتفاقية بين اسمدان ومجمع مناجم منال بهدف إنشاء شراكة لتحويل الفوسفات. مرحبا بكم في التفاصيل. أكد رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون أمس الأحد في لقاء أجراه مع بعض مسؤولي لوسائل الإعلام الوطني أن فرنسا ستنسحب من منطقة الساحل، وأن الجزائر قادرة على تأمين المنطقة رغم كل الظروف. أكيد مشاهدينا، إذا عجبكم أداء هبة العشاب ما عليكم غير أنه تصوتوا لها في خانة التعليقات هكذا باش تتأهل إلى الدور الموالي. وآخر متسابقة معنا وهي حسنال أمينة من ولاية تيزي وزو. أهلا بكم أعزائي المشاهدين في النشرة الإخبارية الرئيسية من قناتكم الإخبارية. وأبرز ما جاء في العناوين لنهار اليوم: المستشارين الاقتصاديين بالخارج رهان الدولة لترقية التصدير، نسبة البطالة بولايات الجنوب أقل من النسبة الوطنية. أهلا بكم في التفاصيل. تعول الحكومة على المستشارين الاقتصاديين بالخارج لتزويد المصدرين المحليين بالمعلومة الاقتصادية عن الأسواق الخارجية وتذليل العقبات خلال عملية التصدير، لكن هذا المسعى يتطلب من الحكومة اتباعه بإجراءات أخرى تتعلق أساسا بتحسين النقل البحري، الإجراءات البنكية والإدارية، واستحداث شركات تصدير متخصصة لإنجاح العملية. نشرتنا لنهار اليوم تمت. كانت معكم حنصال أمينة. إلى اللقاء. دمتم في رعاية الله وحفظه. طبعا مشاهدينا، إذا عجبكم أداء المتسابقة حسنال أمينة ما عليكم غير أنه تصوتوا لها في خانة التعليقات. للتذكير فقط، هذا الترتيب اللي ذكرته هو ترتيب عشوائي، لا يعني أنه الأول هو الأول والثاني هو الثاني. أيضا ملاحظة: التصويت ينتهي يوم الاثنين القادم، لذلك سارعوا بالتصويت للمتسابق لتشوفوه فعلا أنه يستحق لقب مذيع
الجزائر. وبهذا الشكل مشاهدينا نكون وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو الخاص بالمجموعة رقم 2. صوتوا للمتسابق لنال إعجابكم. طبعا ما تنسوش ترجعوا للفيديو الخاص بالمجموعة الأولى هكذا باش تقدروا تحكموا مليح بين المتسابقين.